السلام عليكم خوتي الجزائريين والجزائريات اللي تفرجوا فينا، نحييكم. Bon، vidéo تاع اليوم خوتي نقصروا شوية مع بعضنا. جبت لكم هكا شوية مقاطع من زريبه لاند. قصروا مع بعضنا شوية خوتي وشوفوا كيف ما العياشي يحط روحه في مواقف بايخه. قال المصري واحد المواقف خوتي، يحبوا شو يسبك يسبك ويحب يطيح جزائري مع اجانب، يحب يطيح جزائري. فرجوا فيديو برك. رخص غاية هذا رخص غايه. شفتي encaissa رخص. فرجوا الفيديو اخوتي، normalement راكم شفتوها، mais نقصر وانا مقصر. هذا مروكي يا خوتي طالع في guest في التيك توك مع وحده شكت لي لبنانيه. اسمعوا مليح، اسمعوا مليح وحلوا ودنيكم. انت من وين؟ انا من الجزائر. انت من الجزائر؟ مستحيل. اول حاجة قلتها له، قلت له مستحيل. اسمعوا la suite كي قالها وعلاه مستحيل، اسمعوا. شلون مستحيل؟ والله ما شفت بكل الجزائر هيك. يعني شو بتشوف الجزائر كيف؟ الجزائر رجال واصل ونصل. كنت تسمعوا اخوتي، قال لها وعلاه مستحيل في الجزائر؟ قلت له مستحيل. قالت له الجزائر رجال واصل ونصل. يزيد اسمع. يعني انا بالنسبة لك مش رجل ونصل؟ حسب كلامك وطريقة حكيك ومياعتك أكيد لا. كم تشوفوا اخوتي في الرخص كيف ما تروادي قاعد يدي فيها رخص بالقناطر قاعد تسربيلو فيها. زيد اسمع. اكيد لا. يعني شو بدك مني علشان نكون ريال؟ هلا أنت أول شيء عم تحكي جريرك بناني. لا انا مغربي، انا مغربي. أيوة. انا من هيك المغرب وافتخر. لحتى نبل لحتى اخوتي يا برافو كي ديش حاجة كي قالها جزائري واش قالت له؟ اول حاجة قالت له مستحيل. درك كي قلت له انت شغل عندك accent لبناني، parce que هم يقلدوا اللهجات. انا مغربي، remarquيتوش حاجة؟ est-ce que كذباتو ما كذباتوش؟ قالها انا مغربي، حبلها بيه مروكي، ما قالتلوش لا انت مستحيل واصل ونصل ورجال. يما يا يما الحنينه، الرخص بالقناطر. زيد. بلش انا يعني. شوف رغده، انا من المغرب وافتخر باني مغربي الحمد لله. الحمد لله، ونحن بنفتخر فيك إنك مغربي. ثم الحمد لله كي ظهرتني من المروك، من زريبالاند ومش من الجزائر. راكم تشوفوا اخوتي فن القصف قاعد يرخص غاية ومازال في ال guest normal يencaisser في الرخص. هادي يقولوا لها متلازمة ستوكهولم في البسيكولوجيا. يحب العصا، واش راح دير؟ عطيها خويا العصا والرخص كيما يرخص. هاك تشوف بعيني، هاك تشوف بعيني الرخص يدي فيه غاية. درك اخوتي موقع جوجل كيما عبالكم اخوتي، كل موقع جوجل مصنفهم هم كي تكتب من اكبر شعب كذاب ومنافق في العالم، que ce soit بالعربية ولا حتى بالفرنسيه. جربوها حتى بالفرنسيه، اكتبوا le peuple le plus malhonnête au monde، يخرج لكم الشعب تاع الزريبه. جرب اللي مش مامن يجرب. تما كي دارها موقع جوجل، العم جوجل ماهيش من فراغ. دوك تشوفوها live، شو الكذب live. اسمع، عندهم واحد درجه تاع كذب اخوتي. خلينا من هذاك تاع البوليزاريو اللي هضرنا عليه تاع باباه من الطيارة، قصفوا البوليزاريو بصاروخ، فلق الطيارة على النص، زوز اللي معاه قال لك ماتوا راك معايا، وباباه هبط بالنص تاع الطيارة هذيك كيما كاكا، طيارة مقسومة على النص من الريح كامل و la pression الضغط الجوي، وهبط باها normal ما صارت خبشه. لا بوليود اخوتي. اسمع تشوف درك، شوف اسمعوا هذا دا خاوتي، concentréو يرحم والديكم. هذا اسمه عبد الحق الزروالي. هذا خاوتي يعجبني في حاجة واحدة، عنده ثقة في النفس لا مثيل لها. شفتي؟ تفرج واسمع. اللي جالس حداك. كانوا العيالات في فاس كيجيو للدار يدقوا، ملي كتكون شي مرا حامله كتجي للدار تدق باش تدخل تشوف فيا، كيجيبوا السكر وداك الشيء، تشوف فيا وتبقى تدوز على كرشها كما الله تجيب بحالي. يرحم بابا. يا سلام. وحاجه اخرى، ملي تكون كتسالى في الشارع وشفتي جوج البنات كيدابزوا ولا في السوق ولا فين ما، بلا ما تسولهم مالكم ياك لاباس اش واقع، عرف باللي كيدابزوا على عبد الحق الزروالي. لا، impossible. زيد زيد كمل، هذا هو شغل high level في الكذب هذا. الا قلتي ان موسى قسم البحر بالعصا ديالو والبحر تحل، هذه من ما يسمى بالمعجزات في الاديان. هذيك هي. وابن رشد كيقول لك تدارت لضرب الامثال للناس لكي يؤمنوا، بمعنى كتعطي للناس، كتعمل لهم ضرب الامثال، كتعطيهم قصص لكي يؤمنوا. جوابك صحيح. والقدام القدام. ولكن ليست حقائق تاريخيه، لا توجد وثيقة تتحدث عن انقسام البحر او ان عصاك كتقسم البحر. استغفر الله يا ربي، يا خوتيكم تسمعوها، الجهل هذا هو اللي قال لهم عندنا 48% شغل مزفرين حماق كما يقولوهم. تسمعوا شغل معجزات تاع سيدنا موسى تاع قسم البحر على النص، قال لك ما كانش منها، ما كانش وثيقة تثبت. والقران كاين زوز ايات قرانية يهضروا على الشيء هذا. يا الرب العالي فكنا جهل جهل اخوتي جهل. هذا اللي تشوفوا فيه، هذا درت عليه فيديو عنده واحد شهرين ولا مباليش قداه. هذا نسب شو اسمه الملك يوبا الثاني تاعنا اللي خلق في عنابه في مدينتي، قلبه مروكي. تما الكذب راني نقول لكم. ويجي لهنا هذا دكتور، مستوى تاع دكتور، دكاترة الكرتون يعني. سبحان الله. وثاني او ان عند المسلمين القمر ينشق الى نصفين، هذه امور غير علميه، لان اذا انشق القمر راه الارض هيشد روحكم. تسمى هذا يكذب، هذا ما فهمتو علماني ما فهمتوش، تسمى يكذب ايات قرانية كلام ربي سبحانه. وكي كنت تقول له الشعب شاف سيدو في القمر، هذه منها. تسمى محمد الخامس في القمر بالبسكلات تاعو قاعد يهز يقلم فيها عروضه كيما كاكا شغل بالبيكالا ومقلمها عروضه واحد زي فوق القمر normal يمنها هذيك بالطربوش تاعو وكلش، بالجلابه هذيك والطربوش والبابوش ومقلم البسكلات عروضه شغل يمنها، بصح ايات قرانية لا. مليح. لما خرجت من السماء السابعة رأيت نورا أمامي. والقدام القدام وثاني. واحد المرة في 65 ضربت الكره ملعب الحسن الثاني، مشات لدابا مازال كيتسناوها ترجع. لدابا لحد الان ما رجعاتش. كاين شي كنت اللي كان يتفرج كابتن ماجد اخوتي في الصغر واثر عليه كابتن ماجد، خاطر قال لهم في ماتش، قال لهم ضربت الكره شغل هاي l'équipe تاعو وهاي l'équipe الاخرى، هو باه يماركي من واش دار؟ قال لهم انا شغل لقيت شغل واحد الخطة، ضرب الكره في المرمى تاعو في العارضة ضربها، قال لهم ضربتها بالدمه كيما كاكا وترافرسات الملعب كامل، عدات على الملعب كامل، طلعت الفوق خلاه parce que الحارس كان مقدم، ضربت في العارضة تاعو هو وطلعت الفوق، عدت ستاد كامل 100 متر تاع ستاد، وعاودت هبطت في المرمى الاخر ماركا بها. خاوتي ناس مقوده على بالك. من الاخر جاوبوني يا المسؤولين، رانا هو المهدي المنتظر من السنة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. عبال كثروا لهم تلمو كثروا لهم من الزطله، زطله مقوده اللي عندهم تسمى ديا باعتراف العالم باجمعه، عندهم سلعه la bonne، شفتي تضرب بجوينو طير في القمر تلحق مالكهم. imaginez قال لهم انا هو المهدي المنتظر، سبحان الله. شو صار معكم شباب؟ عذاب صحيبي العذاب. العذاب صحيبي العذاب. لا impossible، ما يمكنش impossible. زيدوا نحط لكم يا خالتي مروكي رخص غاية دا مع واحد مالي حب يبروفيتي en fait، سامحوني كنت عاطيكم في مكة خالتي، حب يبروفيتي en fait من الاوضاع في مالي. ولقى guest في التيك توك تاع ناس من مالي، شغل الماليين دايرين guest في التيك توك وقاعدين يحكيو على امور اللي في بلادهم، تسمى حوايج تخصهم، فهمتي؟ هما واش يحبوا يديروا؟ كاين ماليين يخليوهم يطلعوا، parce que الماليين كاين واحد الفئة تاع الماليين تساعدهم هذوم كي يطلعوا باه يبداو يضربوا في الجزائر. هذا تحلب له، شو دار له؟ شو الرخص اللي داه بالنظافة؟ Allô Marocain, bonjour. Oui, bonjour, cher ami. Ça va bien? Ouais, ça va. Mon frère, je vais te dire un truc. Je ne sais pas pourquoi tu as envoyé ta demande, parce que ça, c'est pas un live qui parle du Maroc. Non. Je vais pas parler du Maroc parce que ce qui s'est passé au Mali, ça nous Tu ne concerne. peux pas parler de ce qui s'est passé au Mali, ça ne te concerne pas. Tu n'es pas concerné. Si, ça Tu n'es pas concerné. Ça concerne toute l'Afrique. Toute l'Afrique. Non, mon frère, tu n'es pas concerné. Il faut aller dans votre. Je préfère que tu vas dans votre live. يونكيسي خوتي يرخص غاية، العياشي المدلول يرخص غاية. وفي الاختتام اخوتي، الفيديو يعني العالمي هذا تسمى فيديو planétaire، الفيديو تاع درك راهو planétaire. لما سبيد جا عندنا حنا وراح عندهم هما خوتي، وحب نعت لكم السياحة، يعني السياحة والعياشي كيفاه يهضر ب l'anglais يا خويا في السياحة. كي يجي واحد امريكاني يعرف ما يهضر معاه، مثقف العياشي المدلول. اسمع واش قال له. بسم الله. Take the bread, take it and speed. سمعتوا؟ Take the براد and صب لاتاي وروح. Brother, brother, calm down. I'm enjoying my tea. I'm gonna put the cup in the. I'm gonna put the tea in the cup. Calm down. اركح بلا لحيسك، عارف بلا اوبا، نحب نشرب تاي تاعي tranquille، كي نعيني في التاي يعني نصب وحدي. Let me enjoy this flavor and frequency of this tea, okay, brother? مالو؟ Hey. زغلوا معلقتها خوتي مليحة، ينبح. مالو؟ Hey. هدية الاعراض تاع الخميسات بدات تبان اخوتي. هاو كي يقول لكم انا اخوه من الرضاعة، هما والكلاب اخويا، هو وال berger ولا هو والكلب تاع روس باطار هذاك. كي نقول لكم هم اخوه من الرضاعة، اني على بالي واش قد نهضر، اما رضعوا من بزوله واحدة اخويا، واش قد تهضر؟ هم اخوه من الرضاعة. هو بوبي عبارة عن بوبي، العياشي بوبي، هاو ينبح كي الكلب. اعراض شو خرجت فيهم، c'est bon اعراض حرفية، هو بيتبول كلب enragé. يا الرب تبهدايل على اصولها، عبالك هذا هو العنوان المناسب، تبهدايل على اصولها. على هذا خوتي انا قصرنا كمية وقتنا بالعياش المدلولين هذوم بني مركع وبني صهصه، ونقول لكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر. دركا راهو c'est bon، دركا شغل على خطى الزعيم الراحل موسطاش هواري بوش الغومه، ضرب متواصل ضرب. اي على هذا خوتي نقول لكم سلام، تحياتنا للجميع.